خوتي السلام عليكم. اليوم خوتي جيت نتكلم على العملية اللي قامت بها مصالح ولاية وهران، هي القضاء على التوسعات العشوائية للمحلات والمطاعم والمقاهي على مستوى حي العقيد لطفي. اليوم نتكلم على هذه العملية اللي صارت هنا، التي أسالت الكثير من الحبر بين مؤيد ومعارض، ودخلوا فيها بزاف les sentiments. الناس راهي تتكلم بالعاطفه، ما راهيش تتكلم بالعقل وما راهيش تتكلم بالقانون. دروك هذه التوسعات العشوائية راها هذه العملية هذه عمت جميع اقاليم ولاية وهران بما فيهم السينيا، العيون، وهران. دروك انت كي تشوفهم قاموا بالمهمه على مستوى اقليم ولاية وهران اللي هو السينيا، وتم القضاء على جميع التوسعات العشوائية في السينيا. دروك الناس اللي هرسوا لهم في السينيا، اللي قلعوا لهم les terrasses في السينيا، شي يولي يقول لك؟ يولي يقول لك العقيد لطفي على ما يقلعولاش. دروك هنا المواطن يحس بالظلم. دروك المواطن باش يحس بالعدالة ويكون راضي على القرار اللي خرج اللي صدر في حقه، خص العملية تاعهم كل اقاليم ولاية وهران. دروك هاد العملية كي داروها في العقيد لطفي، المواطن تاع السينيا راه راضي اتم الرضا بالقرار اللي طبقوه عليه وبالقانون اللي طبق في حقه. كنت تروح تسقسيه يقول لك لا خويا، يقول لك خرج قرار من الدولة ونمتثل لهذا القرار. علاش؟ خاطر شاف باللي القرار عم الجميع، وهذا لتكريس مبدا القانون فوق الجميع. الناس شوف كي يكون القانون فوق الجميع الناس تكون راضية بالقانون. اللي بغى يتوشيك، لا بغى داك القانون يتوشيك انت ترضى به، لا بغى يدخلك في خسارة. donc نروحوا لهذه العملية خوتي. الطراسه تقوم بها البلدية اللي تحكم في ذاك الاقليم على مستوى اي ولاية، الطراسه تقوم بها. وهاد الناس في العقيد رسلوا لهم الاخطار، ماشي خطره ماشي زوج. دروك انت ملي رسلوا لك الاخطار وقالوا لك قلع هذه التوسعة العشوائية اللي راك دايرها، انت اش دير؟ انت تمتثل لهذا القانون، تقلع الطراسه تقلعها وتروح تشوف الطرق القانونية باش دير باش يعطوك دير الطراسه بطرق قانونية، ويخرجوا المصالح تاع البلدية اللي انت تابع ليها ويديروا لك بال métrage وكاع، ويعطوك بطريقة قانونية، وتخلص خطره في الشهر ولا خطره في الشهرين تخلص، وراك قانوني وتخدم على روحك وربي يعاونك. voilà خوتي، انا بغيت نتكلم على هذه العملية اللي صرات واسالت الكثير من الحبر، ونتكلموا عليها بطريقة قانونية وبطريقة عقلانية باش حتى واحد ما تغيظه وحتى واحد ما يبقى في خاطره. والله يعاون السلطات على تطبيق القانون على الجميع باش يكونوا كاع الناس راضية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عقيد كي ولات، ها العقيد، ها deuxième partie، عقيد deuxième partie، ها كي فرندا، deuxième partie، غليزان، حسب غليزان، كي غليزان، عقيد deuxième partie، ها كي ولات عقيد، ها روحوا يخونوه ساوي، عيب عليهم والله، لا عيب عليهم، شوف والله لا عيب عليهم، لا لا عيب. لا لا عيب. كي ولات ها مزروع deuxième partie عاقل، هادو يولوا ياكلوا à emporter في العقل، كاش وتريح à emporter، تاكل وتروح كاش وتريح، والله ما كان. ها كوراليا مسكين، ها كوراليا، كوراليا هدموها لها ديك النهار صايم. بركة كلاس كاتشينا كيما هادو لي زاركات، ما ينجموش يهدمو لي زاركات. لا هذا ديال لافير. بركة glace، بركة glace. قهوة كاتشينو. راح خاطر كوراليا.